يمكن مرحلة الخطر قطعت، بس ما فينا نخاطر. إذا احتكيت بمريض بالكورونا، حسيت بالعوارض أو حتى شكيت أنك مصاب، ما تتردد. الفحص مجاني بالمستشفيات الحكومية بكل المناطق اللبنانية. فحص حالك وطمن بالك. المرض مش عيب، ما تستحي. يلي استحوا ماتوا.